والله على كل شيء قدير. وسعديك. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ما شاء الله ما شاء الله أحسنت أحسنت ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا آمين يا رب العالمين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر الله أكبر سبحان الله بارك الله فيك تقبل الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا الله أكبر أنت مولانا
أكبر بارك الله فيك تقبل الله تقبل الله ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر بارك الله بارك الله تقبل الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان الله ما شاء الله بارك الله تقبل الله.